كانوا لازم يعلمونا إن وقت الحرب هثبت سلاحي يشغلني والموت ما يشغلنيش. يا دفعة سلامي للزمن اللي فات واستقبل اللي جاي، يا دفعة كلامي للمحن اللي جت تهطل شدة مليها زي، يا دفعة عنواني صمت للي فاكر ليا صوت، يا دفعة كلامي فعل لو محيط هعدي وافوت، يا دفعة آلامي لما بتكتر معايا أخ عليا بيهون، يا دفعة حياتي لما تضيق حواليا اخوات كفوفهم بتسكن، يا دفعة صادفني كلام أبويا وقال لي في مذكرتك يا ابن دون، أصل أبويا كان واد حليوة شرطة عسكرية، شفت صوره عن الجيش حكالي ياما وكلماته فيا بصراحة طمروا، قال لي يا ابني إنك تكون في جيش بلدنا شرف ويا بخت اللي ينوله، وبكرة العمر يجري وتقول يا ريتني أرجع بس العمر مين يطوله، ويا ابني الكلام اللي بقوله لك بكرة لولادك تقوله، وهتقول يا ريت ايام الجيش دي ترجع، كان معايا صاحب شال سري وسره شلتهوله، صاحب جدع كان مزامي للرجولة وقت احتياجي ليه يبان، اخ شيال في وقت زنقة وكنت اشيله لو تعبان، ومن الجيش اتعلمت ان البشر الوان، وان معاملة الرجال تختلف كتير عن معاملة النسوان، وعرفت افرق بين الصاحب الصبي والصاحب الكسلان. خد يا ابني احكي لك حكاية حصلت من زمان، حكاية حصلت ويا جدودك ويا ابوك وبتمر بس على الجدعان، اللبس ده يا ابني للي لبسه وسام وشرف، واراهنك ان اي حد ساب الجيش اشتاق للبيادة وقيمتها عرف، وزي ما جدك قال لي زمان هقولك خلي الحرية دايما اول هدف، يا ابني اللي ملوش قيمة هتلاقيه من كلاب الارض استلف، يا ابني فضل الجيش على اي حد ما يتنسيش، يا ما تعبت ويا ما عانيت وعلمني تحت اي ظروف هعيش، وانه طول ما ماشي صح حتى النار ما تهمنيش، وبفضل ربي رزقني ومقويني والغيره منحنيش، يا ابني لما كانوا يقسوا علينا اتعلمنا وضبط النفس ما موتنيش، كانوا لازم يعلمونا ان اللبس ده ليه كيان واي حد عليك ما يجيش، كانوا لازم يعلمونا انك تاكل الرمل بس الطلقة ما تجليش، كانوا لازم يعلمونا ان وقت الحرب هثبت سلاحي يشغلني والموت ما يشغلنيش، يا ابني كنا في احلى سهرة بالليل بنقعد نحكي، يقول لي الواد الجوصي مثلا سره واقول له سري، وحمادة عيد كان لازم كل يوم اجباري يسمع شعري، وبينا كانت تمر الايام وتعدي من خدمات لقعدة حلوة وسرفيز واحد لممنا، وبالليل كنا نغني ومينا كان على البرج يوم الجمعة وقت ما احنا كنا نصلي، لحد اخر 6 شهور من زعل الفراق قلوبنا كانت تهوي، سنتين لمين بعض وصحبة كبيرة والايام بتجري، وصحبة الجيش والله ما في زيها مهما حاولت تقنعني، لحد اخر يوم فيه الدموع كانت من العيون تسري، واخر سلام بالايد قلب اخويا كنت حسه موجوع بالظبط زي قلبي، حضن الفراق واعر وفكرني بذكريات بيها القلوب تحكي، وكل لحظة لسه فاكرها جوه قلبي ماضي عليل، وفي الجيش كل يوم مر اتمنى يرجع وحش كان او جميل، لسه فاكر اناشيد الجيش اللي كل يوم قلبي كان يترنم بيها ويميل، رسمنا على القلب وجه الوطن نخيلا ونيلا وشعبا اصيل.